الوارش. Bonjour bonjour. صبروا يبان لي ما كنتش تشوفوني مليح ياك. صبروا ندير لكم فلاشي لكم الخنشوش. صبروا فلاشي لكم الخنشوش. كتشوفوني درك راكم تشوفوني oui. صبروا هانتوما لقيتو دوك. يلاه ساليت ال shift ديالي، يلاه سالينا الخدمه، même pas دابا واحد 5 دقائق. وانا نقول علاش لي ما نسافرش؟ فين غادي نسافر؟ مازال ما عرفتش. غنمشي للدار ان شاء الله نشوف فين غادي ممكن نسافر. المهم غير بقاو معايا، انا صورت لكم وجهي خدشوشي. بقاو معايا ان شاء الله، انا غادي نقرر فين غادي نمشي ونشوف الا كان شي واحد من الدراري صحابي مسافر ولا شي حاجه. المهم غادي نقول لكم وصلت المطار ياكم. هانتوما هادو باش نسافر، مازال ما عرفتش شحال غادي نجلس. دابا انا قطعت l'aller وال retour درتو غير okay. انا هنايا ال retour درتو غير بحال غير كذا وكذا، فهمتوا؟ ماشي مضمون. المهم الجاكيطه راه هنا، الجواكيط لحقاش كاين البرد. دخلت لهذاك، قولوا معايا نتوما اللي قاريين، دخلت لهم داك الشيء ولقيت ان كاين البرد. المهم درك غادي نمشي ان شاء الله نقعد في الطياره ننام، لحقاش ما نعستش من البارح من الخدمه، فغادي نعس ان شاء الله. باقي الصباح، يعني باقي خرجت مع سميتو مع 12 ودابا راه 4 ديال الصباح، يعني وصلت للدار. استكثر راني نهضر في سميتو. شوفوا هادو، شوفوا، خلوكش تهضر، راني نهضر زعما مع الناس. المهم غادي نوصل، ما بقاتش نوصل ان شاء الله ونطلع في الطياره. نتوما بلاصه قدامي المفروض خاويه. اليوم راني مسافر مولف نقول business، اليوم راني مسافر economy، فما كان حتى واحد قدامي. ومن سقسيت برا واش كاين شي واحد قدامي، قال لي ما كاين حتى شي واحد. وخديت كرسي، شريت كرسي على سميتو، على ال window، على ال window، النافذه، فهمت؟ باش ندير غير هكا وتكي راسي، لحقاش الرحله طويله. المهم الرحله طويله، فالمفروض ما كان حد هنا وما كان حد لهي. هاهي فيستي، جبدت الفيستا لحقاش البرد هنا في الطياره، شو غادي نتغمد، شو غادي نتكوفج. صافي ممكن وصلنا نهضر معاكم، بقاوش تسولوني بزاف لحقاش ما نقدش. اصلا ان شاء الله نصور لكم، زعما ندير لكم vlog. الوحشة الوحش رقدت وجات وحده جلست قدامي، هادي راه جالسه هنا قدامي، بصح واخا هكاك تمددت رقدت، كنت عيانه لان من الخدمه direct، من الخدمه جيت direct. المهم مازال ما قلتلكمش انا فين سافرت، انتم مش عارفين تعرفوا ولا تعرفين. انا غادي نقول لكم فين بصح، واخا كندير لكم بحال المسابقه، مسابقه غير بينكم وبين روحكم، ما فيها لا جوائز لا والو. غير نتوما هاد البلاصه باش فكرتكم، ما نعرفش فكرتكم فين، عرفت انا ما فكرتني بوالو، تفكركم نتوما. المهم جيت لمدريد اسبانيا، جيت نفوت فيها راس العام. ما كنتش عارف البارح فين نسافر، فحليت بغيت نشوف زعما اقرب طياره كاينه ولا الطياره اللي في ساعه توصلني، فلقيت طياره تاع مدريد هي كانت من بعد. انا خرجت كما قلت لكم قبيله في الفيديو، قبل ما يعني في الفيديو هنايا قلت لكم خرجت مع 12 ديال الليل من الخدمه، 4 ديال الصباح كانت كاينه الطياره، فوصلت للدار على طول، دوشت بالزربه ومن بعد سميتو غير في الساعه دوشت وهزيت في الساعه. Cabin crew prepare for landing. Cabin crew prepare for landing. اسمها دركا غادي نلانديو. Landing ب l'anglais، المغاربه اللي ما يفهموش l'anglais ماشي كاملين طبعا. المهم landing هي نزول، atterrissage. فقالت cabin crew prepare for landing، تسمى قعدوا في بلاصتكم غادي نهبطوا. هذا البص هذا من الصباح وما كيزنزن من الصباح. جابوا له هانت، جابوا له اللعاب، جابوا له الحوايج، والو. هادي اللي جالسه قدامي، هادي جالسه قدامي بطله ديال ال soccer، okay؟ سمعتي تعرفي نهضر عليها، بصح ما تهضرش l'anglais، تهضر غير اسبانيوليه، وانا راكم عارفين الاسبانيوليه تاعي مشقفه، وهي تقول وانا نقول، هي تقول وانا نقول، بحال خيبت بها الخبر، ما فهمتهاش مزيان. كانت تقول لي كانت شي مسابقه تاع جيرار بيكي، جيرار بيكي داك راجل شاكيرا ولا اللي كان مع شاكيرا، كان داير لهم شي تكريم ولا شي مسابقه في دبي. ايوا شحال وراتني التصاور وانا نشوف وكذا، عطاتني بحال سكت يا والديك، سكت يهضر مع الناس، سكت. يقولوا كي الخرا، علاش يسافروا مع ولادهم؟ الولاد normalement الاطفال ما يسافروش، والله الاطفال ما خصهمش يسافروا، هاد يقلبوا لنا غير دردازنا في الطياير وفي الاماكن العامه. الاطفال normalement يقعدوا في ديورهم، خاطر ما يعقل ما يعرف ما يفهم. هذا كيولد عنده مثلا 3 سنين ديتيه لدبي، فين غادي يعرف هو دبي؟ وراه مشي ياكل ويرقد، فهمت؟ Donc الاطفال خليهم يبغيو يسافروا سافروا، خلي ولادكم عند والديكم. انا هكا نقول. حيت يا دين امك نوضلو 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 ما نقادش. هكا تسمعوا عنده الزهر ما كانش كيما كنت راقد، عقاش رقدت مددت هنايا ما كاينش بلايص هنا، مددت رقدت. عنده الزهر ما كانش يفكي وينغنغ من كنت راقد. هيا. تريدها، شوف لا تعرفوا درك عرفتوا ولا ما عرفتوش. بحال مانيش عارف بان لكم شي، راني غير نحط الكاميرا، مانيش عارف واش راكم تشوفوا ولا ما كنتش تشوفوا. الا شفتوا شفتوا، ما شفتوش ماشي مشكل. المهم نوصل ان شاء الله نفوت. المهم راني معكم، الصبر. انتم درك حنا هابطين، بلاتي غيطول، بلاتي غادي يطول خاطر والديكم. بغيت نصوركم زعما رحلة الهبوط في مدريد، بما انه فيديو تاع اليوتيوب فياخذ راحته. قلت انا مداري في الانستغرام نصور غير ستوريات نحسهم غير في الساعة. حنا درك غادي نطيحو، حنا درك نهبطو، غادي نهبطو. حنا وصلنا. شوف حاولت باش نفوكس، شوف ها حنا واحد زوج ثلاثة، كتشوفوا بديت نتهزز، عرفوا هودنا. درك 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 حنا مازال ما هبطناش، مازال ما هبطناش. حنا هاني بديت نتهز، كتشوفوني نتهز. حنا انا هبطنا. هانتوما هاو اسكت، هذاك البص بضحي راه بضحي، اسكت. ماشي قاعد في بلاصتو، ما تسمعونيش درك يبان لي الصوت ما يكونش تسمع مزيان حيتاش الماتر راهم خدامين. المهم انا غادي نصور لكم، الصبر. درك انا الحاجة اللي نكرهها هي بحال درك يلاه خرجنا بالطيارة، يلاه خارجين ويبقاو يتمخطروا، شوفوا يبقاو يتمشاو بشوية، نتوما 8 السوايع ولا 9 السوايع هما قاعدين ويبقاو يتمشاو بشوية. هذه مثلا كمان تكون بطاله، هذيك البطالة بالنسبة ليا. المهم هانتوما على الخير، وصلت بالسلامة. بصح شوفوا الزحام يديرونجيوني، ما كرهتش نطير فوقهم هادو، ما كرهتش فوقهم نطير باش نوصل. يبقاو غير بشوية يتمشاو ويضطروك تمشى بشوية. وانا هاد البساعه مصهداني، جاني الصهد. شوفوا كتبين هنا bienvenido. والله الا كتبين ما قدرتش ندور الكاميرا، الكاميرا ما تدورش، دي cinématique، بحال cinématique ما تدورش. المهم هادي كتبين هنا bienvenido، الا شفتوها ما شفتوهاش دبروا راسكم. المهم غادي نحاول نتكونيكتا، نصيفط لهم message، نصيفط لواحد صحابي message، خاطر مازال ما عارفانيش مسكينه فين مشيت. بحال هكا اختي excuse me، يبقى شي déranger يبقى كلشي غير بالملاميط، كلشي يضطروك تجلس هنا بحال كي خصك تقعد. ها انت شوفوا خاصك تجلس تمشى هكا. هاد الحرام، هاد الحرام، هاد الحرام. هذا كنزق عليهم، نحيحو عليهم، نحيح عليهم ولا شي يتهمونا بشي حاجة، حنا مازال ما دخلناش ال immigration. هو حبيت هذه راه تمشيو غير بشوية مساكين. الناس كيستناو بالنوار وبالورد وكلشي، وانا jamais شي واحد استناني. هذه بنت شحال نقول لكم، يمكن نكون مشيت لواحد فلوس ما انا غير نتمشى مش كاع عارف راني غادي. بغيت ال train، قالوا لي تشد ال train قريبه بداك لوطيل اللي راني غادي له، لاخاطش لوطيل حجزتو غير درك كيف هذاك. من بعد نقول لكم اش راني نقصد. ندور على ال train، فين راه ال train؟ بلش كاع راه ال train، مترو، هو من المترو. شفتو قلت لكم، شوفوا الناس نتوما شي يستنى شي، شوفوا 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 الناس يستناو في ال arrival، شي يستنى شي، وانا jamais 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 شي واحد استناني، jamais شي واحد استناني حياتي كاملة. نضل في الطيارات ونضل في المطارات ونضل هرب هاك راني نصور، thank you. نضل في المطارات ونضل نصور وكل شيء، و jamais شي واحد استناني. المهم الى ذلك الحين ربي يسهل ان شاء الله. احنا في مدريد، يلا بقاو معايا ان شاء الله نصور لكم كاع الرحلة. المهم واحد الوقت كطلعت transport في المترو، نتوما بصح ما عرفتش واش هذا مترو حقيقي ولا زعما نقولش زعما صح ولا غلط، لقاش غير اعتمدت على الذكاء ديالي، فهمتوا، اعتمدت بحال على الفطنة ديالي، راك عارف الفطنة ديالي ديما تدخلني في حيط. المهم لقيت هذا بان لي زين، مثلا درك كما قالوا لي خصك تطلع في la ligne 8 ومن بعد تطلع في la ligne 4 اولا تجي سميتو بهذاك بالطاكسي. فانا ديما ملي كنجي لاوروبا، شفتوني ديما ملي كنجي لاوروبا كناخذ طاكسيات. اليوم بما ان ما عندي ما يدار، انا حرفيا ما عندي والو، فقلت اجي ناخذ سميتو. سمعوني بحال اللي ثقتكم فيا راها زايدة ولا ثقتي في نفسي راها زايده. المهم خرجت من هذاك البلاصة ودخلت لهاد البلاصه، ما راني كطوبا في وسط القوادس من سميتو من حفره لحفره. ومانيش كاع عارف فين راني غادي نروح. نقول لكم راني غير نقول لكم والله. المهم هاد الفيديوهات غادي يبقاو للتاريخ، بحال زعما الا وقعت لي شي حاجة مازال ما لقيتونيش ولا تعرفوا غير هاد الفيديوهات فين مشيت، شنو هو خط السير ديالي. فين قالوا لي خصك تمشي لواحد البلاصة ما عرفتش سميتها، صبروا نجي هنا ونشوف اسم ديك البلاصه. راه كلشي هنا، كلشي كاين هنا. هذه هي سميتوها، هذه هي Mar de Cristal، ها انتم شفتوها، وهذا هو la ligne 4. درك انا راني غادي لهادي سان برناردو. هنا راني غادي ان شاء الله. لا لا لا، راني شاد تبارك الله وصلى على النبي عليا. وليت نقلع لهم هانتوما هاد القوادس هنا ولا هاد المترو هادو، وليت نقلع لهم هانتوما تعرفوا نتمشى فيهم كالقاعده comme il faut، ما عنديش باش نخاف. donc خصني نركب هنا ونمشي لهذيك البرناردو. المهم لو وصلت برناردو غادي نعلمكم، الا ما وصلتش المسامحه. درك طلعت في هاد ال train هذا عاود المترو. دابا انا في هاد البلاصه، انا هنا وخصني نهبط هنا، فهمتوا؟ وراني جيت كاع من هنا، ما عرفت شي بلاصة فين قلت لكم. المهم شي ساعة وانا جالس في هاد ال train، هاد المترو في الطوبه، وانا ما نعرفش ما نفهمش في هاد الشيء ديال ال transport هكا ديال ال public، والله ما نفهم. ماشي زعما نبان عليكم ولا، بصح ما نعرفش. كنت بلغه اخرى. واحد المرة في دبي طلعت في واحد ال transport، عرفتي خرجت وكملت على رجليا، قاش داني واحد البلاصة ما فيهاش transport. المهم درك المفروض نوصل ديك البلاصة اللي قلت لكم عليها، هادي سان برناردو، ومن نوصل سان برناردو نكمل على رجليا. قالت لي واحد 400 متر، درك هما ديك 400 متر جاتهم قليله، ما عرفتش بالنسبة لي راه مشوار. سمعتي سان برناردو؟ والله الا عميدت، والله الا تبارك الله وصل عندي عليا، تبارك الله وصل عندي عليا. المهم خلوني نوصل ان شاء الله ونقول لكم راكم معايا، نصور لكم كل شيء تكونوا الخير. ما عندنا. وهاني وصلت لهذيك سار برناردو، ودرك فين نمشي؟ هيا salida. شوفي اختي، هذا فات كاع هكا بلا ما ندير والو. علاش هو فات ما نفوتش؟ خصني ندير ديك الكارطه يمكن. هذا فات هكا، تعرفوا غير فات، غير دخل ومشى. انا خصني يمكن ندير الكارطه، الله اعلم. خليني نجرب ندير الكارطه. وكيديروا هاد الكارطه نديرها هنايا. شفتوا فوت، صبروا هانتوما كي تشوفي salida خرجي، ما تعطلوش. كي تشوفي salida تخرجي، وهاني خرجت. بويا فين جيت؟ هذيك البلاصة ديال هاري بوتر، تعقلوا على داك فيلم هاري بوتر؟ هكا كانوا خارجين مع فين راني درك؟ واش داني لهاد الشيء؟ واش داني ندير نخدم غير الكحله. اوه برتي، والله ما قديت. هو دركي هاني وصلت للبلاصه، فين نمشي؟ هاك ولا هاك ولا هاك ولا هاك؟ من نخرج ومن نمشي؟ هاني وصلت. يو فين راه الفندق؟ المهم ها اسبانيول، ها اسبانيول، ها مدريد، ها مدريد. بالكم شحال هانت قلت لكم. ها هاني وصلت درك، هاي الرومبو. ها هو فين نمشي درك؟ اين جهة نشد هاد الطواله منا ولا هاد الطواله منا؟ خليني نسقسي ونقول. ايوا الوقت بانت لي هاد الطريق زينة وشديتها، عجبتني، بانت لي بحال مشمشه، ايوا شديتها وراني غير غادي. بصح يمكن راني غادي مسقد، I think راني غادي مسقد، لحقاش يبان لي بحال قلبي ارتاح في هاد الطريق. طبعا الا هذه الطريق اللي غادي نلقى فيها لوطيل اللي راني شاد فيه، وما نعرف. La casa de maleta de maletas، maleta هي المالطا، ماطلة لا هي السيكان باليزا الماليطا، ما يقول هذوك الجبال يقولوا الماليطا على ديك على البالز الماليطا، هذيك الماليطا صافي كي يقولوا الماليطا الماليطا. المهم راني شاد، راني في طريق الماليطا. الا ما عرفتوش فين راني، راني في طريق الماليطا. المهم راني شاد طريق ان شاء الله الى كتاب، خليني غير نوصل ونعلمكم. ومانيش عارف فين راني غادي، ومانيش عارف فين الجهه، ومانيش عارف فين direction راني غادي. الله ينصر، غادي على الله. بصح انا قلت لكم حسيت، شوف بصح حسيت الى هذه الطريق، راني حاس، وانا احساسي ما يكذبش عليا. قلت لكم راني حاس، راني حاس. المهم لا كانت شي حاجة ولا نعلمكم، راكم معايا. الله يعاون. لا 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 لا، الذكاء ديالي خانني، الذكاء والفطنه ديالي خانني. شوفوا كملت هاد الشارع حتى للتالي، هذا اللي كنت فايت فيه قبيلة ما كانش منور بسميتو بالشمس. المهم خاني الذكاء ديالي، ماشي لو الشارع. واخا عجبني وجاني زين، بصح ماشي هو. غادي نولي نطلع حتى فين قبيلة فين كنا، وتما عاود نولي نهود نشوف الاخر. هاي نشوف الاخر هكا aller-retour aller-retour حتى ربي يسهل. المهم بغيت نقول لكم c'est que ماشي هو هذا الشارع. يلا راني نتسارى، رحنا في سبنيول، راني في لا مدريداز. تقولها في سبنيول يا مدريد، تقولها في سبنيول يا مدريداز، واللي كذبني كذبني. المهم رحنا في لا مدريداز، رحنا ندورو نتساراو. راه بحال مساريه بحال الفرق هو هاد الباليزه هادي في يدي. لو كان راني نتمشى غير لو كان راني بلا باليزه. اوه عييت. قبيلة كانوا حدوره، هذه كانت هوده، هذه قبيلة بالكم هنا هوده. هو درك يطلع والديكم. اوه عييت ما قديتش ابويا ابويا ما قديتش. والله ما قديتها. خلينا نطلعوا نقول لكم. المهم الا وصلت غادي نقول لكم، راكم معايا. المهم نتوما تشوفوا هذا النهار، النهار كله نتوما معايا، ما تخافوش ما غادي يفوتكم والو. الوقت الوقت donc لقيتني وصلت l'hôtel ياك، يلاه وصلت يلاه تكيت بحال قلعت صبروا نشدها في الكاميرا ما غابناني. قلت لكم يلاه تكيت، صرفت، جبت الفلوس اللي صرفت المسائل ديالي، وها هما المسائل ديالي، وراني مريح بحال حلات لي رقده، فهمتوا؟ وبغيت نرقد، وفي نفس الوقت بغيت نقول واه جيت ترقد نوض خرج. شو قلت؟ علاش نخرج؟ نخرج غير بوحدي كيجن. شوف سميتو، هضرت مع الدري صاحبي الجزائري، قلت له واش راك مسالي؟ قال لي هو عنده normalement الخدمه، بصح قال لي يقدر ياخذ off. فقلت له راني غادي لمدريد، بغيت تجي الحق الحق. قال لي غادي نشوف، مازال ما عطانيش، مازال ما confirmاليش. غادي تعرفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله واش غادي يجي ولا نفوت راس العام بوحدي. المهم هذا ما كان، هادشي اللي بغيت نقول لكم. درك مانيش عارف واش نسند ولا ما نسندش ولا نخرج. الا كان سميتو، الا كان الفيديو طويل فغادي ندير لكم نخرج ان شاء الله والاكتشاف ندير لكم غدا، يعني الفيديو تاع الثاني، الجزء الثاني. شفت ان الفيديو قصير، قل ما سميتو، قل مثلا ربع ساعة ندير لكم فيديو نكمل لكم في هذا الفيديو. فهمتوا؟ راكم فاهمين واش فاهمين؟ المهم راكم فهمتوا مانيش عارف. المهم الا لقيتوا هذا الفيديو باقي فيه تتمه، يعني الفيديو راه قصير وكملت لكم. لقيتوا الفيديو ما فيهش تتمة، يعني الفيديو طويل. واش واش غادي نقول لكم؟ راكم عارفين واش وقع. قلت لا لا الله محمد رسول الله ما قديتش، كنت معول غير ندير غير غفوه، فهمتوا؟ شوفوا شحال الساعة دوك فيكم ربي، ما تبالكمش نتوما من تما. المهم راه 12 و 34 دقيقه، 43 دقيقه، 34 راقد. المهم غدا وغادي نولي نكمل رقاد، باقي فيها رقاد غدا ان شاء الله ونصور لكم. صباحو على خير. ما قديت غادي نشيش، والله ما مشيت نشيش، ما كاين شي شيشة هنا فهادي لا مدريد. لما كان التليفون طاح لي على وجهي. يلا في الامان. thank you so much for watching، subscribe وفعلوا زر الجرس البنات الدراري، الجرس الوقت الجرس. صباحو على خير، bonne nuit.